مش كل ام في عالم الحيوان بتضحي بحياتها عشان اولادها، لان في امهات سيئه ممكن تاكل صغارها من غير اي رحمه. رقم واحد، انثى الدب القطبي. رغم ان شكلها حنون لكن الحقيقه انها من اخطر الامهات في الطبيعه. لو ما لقتش اكل يكفيها بتاكل واحد من صغارها علشان تعيش، وما بتعملش كده بسبب قسوتها، لكن دي غريزه بقاء قاسيه جدا. اتنين، انثى طائر الوقواق، واللي بتعتبر اكتر ام انانيه في عالم الطيور، لانها بتضع بيضها في عش طيور تانية، وكمان بتسيبهم يربوا لها اولادها. الاسوأ والغريب ان صغار الوقواق اول ما بيطلعوا من البيض بيرموا بيض الطيور الاصليه بره العش. ثلاثة، انثى الارنب. رغم انها حيوان شكلها لطيف وناعم، لكن الحقيقه انها في لحظات التوتر او الجوع ممكن تاكل اولادها بنفسها، وده لان غريزه البقاء عندها اقوى من العاطفه. أربعة، انثى الهامستر. رغم انه حيوان صغير وشكله كيوت، لكن اول ما بيتوتر او ينخض بيعمل تصرف مرعب. ممكن تاكل اولادها من غير سبب واضح، يعني ام بتاكل اولادها لمجرد انها اتوترت بس. خمسة والاخير، انثى عنكبوت الارمله السوداء، واللي بعد التزاوج بتقتل الذكر مباشره وتاكله. الاسوأ كمان انها احيانا بتاكل اولادها لو ما عندهاش اكل كفايه. ودلوقتي تعالوا نصلي على نبينا محمد عليه افضل الصلاه والسلام.